كانت خايفة منه البنات. مصر واقفة تبص لأعيالها بكرامة، شايفة بعيونها الشهامة لحد قلب. الله أكبر، نحن ولاد مصر الأبية. والله لو أرجع في كيس فداك دمي يا بهية. افتح أبواب المدينة واستقبلوا مصر الليلادي، وشوفوا كم حلوة بلادي، وانظروا ذم الأعادي. والله عاد يا مصريين وعاد يا ويل اللي عاديني. اسألوا رملنا في سينا، مصر قالت دول ولادي. نحن ردنا الإيتام الله أكبر في اللي خانك يا بلد، اللي دوقنا من الحياة دي. احنا كنا سجين سكر، حسبي الله في كل من قال على جيشنا عسكر. ارفعوا صوت الأذان، هو ليه الدين يا عم ما يبقى متين يحد في الناس بالبلد. نقتل بخلق ملهاش ذنب ونتبقى أعلم تسرى، والله لا لو الفلاد. النصر جاي الله أكبر في الأذان، جايين ولادنا كيش بيسحب في الميدان. إلى السادة الجنود جاء البيان، يا زبور الكون بيسرح في المكان، اخلوا المكان. قاموا الولاد جدعان والريحة أتت، واتفتحوا العيال كما حمم بركان. قالوا يا بوم هاجر بلادنا بعيد، احنا أصحاب الأرض والدكان، والأرض دي تكليف جدودنا، واحنا ليها الروح والدم والشريان. متعودناش نبيع الأرض والأوطان، أنا نيل بيجري في قلب صحراء، شايف بلادي كما السفينة. أنا كرم نخل زرعوا جدودي في أرض سيني. الله أكبر على اللي يقرب من حدودي، ومن حفنتين تراب ورسهم من جدود. عيوني تجيب شلتين لحاتي فردهم على متروب. حامسين الكتاب أعيشها صدر يا إخوانا، ولا أعيش زي الجبان اللي عايش حلال وتروح.